السلام عليكم. كنتمنى تكونوا لاباس بخير، صحتكم مزيانه. كنتمنى تكونوا دوزتوا البكالوريا مزيان. ديجا الحمد لله كاع الناس اللي تفرجوا في الفيديو جاو صيفطوا لي ميساج بلي دوزوا مزيان، خاصه لورغانيزاسيون. عندنا داك الفيديو ديال 25 مينوت اللي فيه بروغرام كامل نفعكم بزاف، وكاع داكشي اللي لحيت عليه الحمد لله كان من بين لي كيسيون ديال ناسيونال. ايضا الحمد لله الفيديو اللي تفرج فيه ديال شارجي برودوي كانوا فيه نفس ليكزامبل اللي درت معكم هو اللي كان في الناسيونال. دونك الحمد لله بزاف صيفطوا لي ميساج باللي كي شافوا الفيديو لقاو داكشي اللي درت ليه وجاوبوا عليه مزيان. دابا البكالوريا دازت، يعني دوزنا الامتحانات، كنتسناو ان شاء الله النتيجه. ولكن اي واحد فيكم خصو يعرف الافاق بعدا ديال ان يكون عندك واحد الباك. راه ماشي كنشدوه باش نعلقوه لا، ولكن باش كيفتح لينا افاق اخرى اللي كيتسمى بما وراء البكالوريا. هنا اليوم غنحاول نعطيكم كاع الافاق اللي كاينين لهاد الشعبه اولا المدارس اللي كيطلبوا باك علوم اقتصاديه واللي كيتفتحوا لكم لهم الابواب. نشوفكم يا سيدي ربي كاملين ان شاء الله نهار لو 15 نفرحوا مجموعين وتكون الفرحه كامله. ولكن باش نكونوا واقعيين باللي فاش كيكون الريزولطا بالنسبه لون برونش راه كيكونوا الناس اللي كينجحوا وكاينين الناس اللي كتجيهم الاستدراكيه اولا كيسقطوا. الناس اللي جاتهم الاستدراكيه نقول لهم بلي غنبقى نخدم معكم افيك ان غون بليزير ان شاء الله حتى تجيبوا الباك ديالكم. الناس اللي ما حلفهمش لحد هذا العام نقول لهم بلي حلاوه الباك عامين حتى حاجه ما طرات عادي، بالعكس ماشي تفقدوا الامال وتقولوا صافي انا نخرج من هذه القرايه. علاش شنو اللهم يضيع عليك عام ولا تصدق جايب الباك ب 10 بيله ما غدير بها والو. دونك اللهم بقى حتى العام الجاي وجيب الباك بشي نقطه اللي مزيانه ما فيها حتى شي عيب. هاد الباك هذا ان شاء الله كيفتح لكم الافاق تقريبا 10 ديال المدارس او المعاهد العليا. دابا حلوا معايا وديكم مزيان حيت بيركز على واحد الحاجه. دابا انا فاش نجي نسولك ونقول لك افلانه شنو بغيتي تكون من دابا لواحد 10 سنين لقدام، تقول لي مثلا بغيت نكون ان اكسبير كونطابل. داكور، بتكون ان اكسبير كونطابل راه كيخصك ترسم لي شومان اللي تقدر تمشي منهم. ماشي تقول لي بغيت ندير لو ان سي جي او كا ما جاتكش لو ان سي جي يجيك ديبرسيون ما نعرف شنو يطرى لك. لا، قول لي شنو بغيتي تكون. يعني مثلا قلتي لي بغيتي تكون ان اكسبير كونطابل فتقدر تمشي من لو ان سي جي وتشد الماستر ديالك ودير السيكل ديكسبرتيز، تقدر تمشي لافاك وتشد الماستر ديالك ودير السيكل ديكسبرتيز، تقدر تمشي لو اس تي وبيان بي تي اس وبيان لي تي وتشد الدوغ ودير لا ليسونس بروفيسيونيل ماستر بروفيسيونيل تدخل السيكل ديكسبرتيز، تقدر تمشي لون ايكول بريفي وتدخل السيكل ديكسبرتيز، تقدر تمشي ليسكاو وتدخل ديريكتومون السيكل ديكسبرتيز. يعني راه لي شومان بطبيعه الحال كاين الصعيب كاين الساهل، يعني على حسب النقطه. الا كنتي جايب النقطه كتدخل من واحد لو شومان بسيط، كنتي مثلا كاع اللي صعيب هو تدخل من لافاك وتمشي وتمشي وتمشي. الا كنتي داير واحد الحاجه بحالك راه تقدر توصل ليها. دونك ماشي تحددوا المدرسه وي سي فري حددوا المدرسه خدمتوا عليها ما جابش الله صافي جا با خصك تنهاروا وما نعرف شنو يطرى لكم. لا خصكم دونك عافاكم ما تبقاوش تبعوا الحاجه وانتم ما عندكم. مثلا كاين اللي بنسولو نقول علاش بدير لو ان سي جي يقول لي ما عرفت حيتاش كيقولوا عليها مزيانه ولا حيتاش بغاو عليا والديا ولا لا. هذا غلط كبير. ديما حددوا عرفوا بعدا شكون نتوما، جلسوا مع راسكم وقول شكون انا، شنو بغيت نكون، علاش كنقرا. يعني هاد الاسئله بعض المرات راه كيخصنا نطرحوهم على راسنا، لان فاش كتكون عندك واحد الرغبه كيكون عندك واحد الهدف في الحياه كتمشي ليه واخا كتعذب حيت راه غتعذبوا. راه سحبكم القرايه ديال ورا الباك هي الباك، راه الباك غيولي يجيكم زوين وساهل اكسيتيرا. راه خلاوها داك الامتحان طلعوا قال لي شتو هذاك هو اسهل امتحان اللي غتبقاو دوزو في حياتكم، هذاك هو اسهل امتحان حيت ما كاينش داكشي غتوليو تعاملوا واحد السيستم يونيفرسيتير اللي ماشي هو السيستم ديال الليسي. ما كايناش ديك الهضره ديال بلاتي نهضر معاك استاذ داكشي. دونك الاستاذ ديما كيكون قليل فاش كتلاقى انت وياه كيدخل كيدير المحاضره ديالو كيخرج. دونك كتولي كما كنقولوا كنتي تلميذ وليتي طالب. فوالا شتي هنا فين كاين الفرق. يعني وليتي طالب صافي جا كوا صافي جا وليتي كطلب العلم، يعني وليتي كدير البحوث. يعني ماشي كلشي يعطي لك. دائما عافاك نصيحتي لكم ان يكون عندكم واحد الهدف في حياتكم، ما تبقاوش غاديين حيتاش نهار تبقاو غاديين واحد النهار طيحوا وغتنوضوا وغتقول فين كنت غادي. دونك لا، رسموا لو شومان ديالكم، ما تبقاش غادي مدرم، لا عرف فين غادي. وحيتاش الحاجه الزوينه فاش كيكون عندك واحد لوبجيكتيف وكتعذب وكتدمر وكلشي فاش كتوصل ليه كتفرح وكتنسى داكشي كامل اللي فات حيت عندك واحد الرغبه، كاينه واحد الاراده انك توصل لذاك لوبجيكتيف. سينو الا كنتي انت مبززين عليك والديك ولا انت اصلا ما عارفش علاش داير ديك ليكول وكتكون كتبريباري لذاك ليكزامان وانت ما حاملش راسك اصلا، وفاش كتكون انت ما حاملش داكشي راه ما كتبدعش فيه كما تنقولوا. داك الابداع وديك الكرياتيفيتي وديك لينوفاسيون داكشي ما كيكونش. هادشي كامل كيخلي الحاله ديالك تدور.
حيتاش انت باغي داكشي ما كتحسش بداك العذاب. اوطونك فاش كتكون انت داكشي اصلا ما عرفتيش علاش دايرو، غير مبزينو عليك، ولا انت اصلا غير حيتاش داروه صحابك انت بغيتي ديرو، كتكون داير داكشي وانت ما حاملش راسك ما كتعطيش فيه كما تنقولوا. وحتى فاش كتوصل لداكشي ما كتفرحش، يعني عادي بحال وصلتي بحال ما وصلتش. يعني كتلقى راسك واحد دابا واحد 10 سنين جالس في واحد البيرو وانت ما دايرش داكشي اللي بغيتي، وداكشي بزز عليك، غادي تكملوا وغتبقى عايش حياتك كامله وانت ما عايش مزيان. داكشي باش عافاكم ديروا داكشي اللي بغيتو، حتى واحد ما يفرض عليكم شي حاجه، حتى واحد. ديروا داكشي اللي بغيتو نتوما وامنوا بريوسكم، وراه سيدي ربي ما كيخيبش هادشي اللي كاين، واللي دار شي حاجه راه كيتجازى عليها، ديال الحياه. هاد الباك هذا ان شاء الله كيفتح لكم الافاق تقريبا 10 ديال المدارس او المعاهد العليا. اولهم لو ان سي جي. لو ان سي جي اللي هي ليكول ناسيونال دو جيستيون اي كوميرس. هاد المدرسه هادي فيها 5 ans، 3 ans الاولى كتقراوها ترون كومون، وابري في 2 ans الاخرانيه كتسبيسياليزاو يا اما في لوديت ولا الفينانس ولا الماركتينغ، يعني على حسب الشعبه اللي بغيتو نتوما. تقريبا دابا كاينه في 10 المدن في المغرب. فاش كتبغيو تسجلوا راه كديروا 1 2، يعني على حسب لي شوا. لو ان سي جي هاد العام ما فيهاش الكونكور، بغاو غير النقطه ديال الجهوي 25% ديال الجهوي و75% ديال الوطني، اللي كتضرب في واحد المعدل على حسب الشعبه. بالنسبه لكم نتوما لي زيكونوميست راكم نتوما اللي عندكم اعلى معدل، هادشي اللي كيعطيكم انكم تقدروا تدخلوا للمدرسه اكثر، لان خصكم تعرفوا بلي احسن حاجه يحيدوا داك الكونكور، حيت فاش كيكون الكونكور كتصدق انت كاع جايب النقطه وما كتدخلش. علاش؟ حيت هما كيمتحنونا، كانوا كيديروا في الاول كيديروا الميموريزاسيون، المات، كولتور جينيرال و لا لونغ. في خص المات هو فين كنتهرسوا حنايا، حيت هما داكشي كيكونوا قاريينو، دونك حنا ما كنكونوش قاريينو، يعني كيخصك تبريباري ليه. عاد المشكل كيقول لك ما تخدمش بكالكولاتريس، حنا مولفين الخدمه بكالكولاتريس، يعني جدول الضرب وداكشي كتلقانا حنا دوك لي باز ديال المات ناسيينو، دونك كتخصك تبريباري داكشي. سكيفي بزاف ديال لي ساينتيفيك كيجيبوا الكونكور، اوطون كو لي زيكونوميست ما كتكونش عندهم فرصه يدخلوا للمدرسه اللي نورمالمون هما ديالهم. دونك خصكم تقولوا سي سوبر انهم حيدوا داك الكونكور. تاني مدرسه عندكم هي ليسكاو كتطلب بطبيعه الحال معدل عالي، هي ما حيداتش الكونكور، فيها الكتابي والشفوي. ديجا هي نورمالمون ماشي بالباك، نورمالمون كتكون حتى ابري 2 ans في لي كلاس بريبا عاد كتكمل فيها الماستر ديالك. مي صافي 2 ans دابا تحلات ولات بالباك، ولكن كتشد فيها غير اون ليسونس، يعني ماشي كتقرا فيها باك بلس 5 وانما كتقرا باك بلس 3. داك العام جو بونس كان المعدل ديالها، يعني لو سوي كان 25% في الجهوي 75% بالوطني، كان 17 بيل. بالنسبه لي زيكونومي بالنسبه للجي سي كانت 17.25، يعني زايده شويه. بطبيعه الحال عندكم لي كلاس بريبا ديال الناس اللي سيونسيكو جي سي كيقراو بوحدهم، والناس اللي سيونتيفيك وكيديروا ليكونومي كيتسموا او سي سي، وانتم كتسموا او سي. الاخر كدوزو مثلا الكنايم ولا دي زيكزامان اللي نتوما وياهم بحال تري بيان. المدرسه الاخرى اللي بغيت نهضر لكم عليها هي بي تي اس كتخرجوا منها دي تكنيسيان سوبيريور. بي تي اس زوينه علاش؟ باسكو كتفتح لكم الافاق بحال لي كلاس بريبا، ما عدا ان مثلا اللي كيهزوا من لي كلاس بريبا كيهزوا واحد النسبه عاليه على الناس ديال بي تي اس، ولكن لا فورماسيون ديالهم زوينه. كتقرا باك بلس 2، ولكن الاكثريه كيحاول يكمل وراها مثلا لو ان سي جي ولا شي حاجه، دونك ممكن تفعل لو ان سي جي وتكمل بها باغ بي تي اس. كاينه لي تي جيستيون لا كوميرس، حتى هي تقدروا تدفعوا ليها، كتشدوا باك بلس 2 ديالكم. الا بغيتو تخدموا راكم كتخدموا، ما بغيتوش تخدموا راكم تقدروا تدفعوا لا ليسانس بروفيسيونيل وتكملوها وديروا ان ماستر سبيسياليزي. مزيان تري بيان. المدرسه الاخرى هي المدرسه ديال الاعلام والصحافه، كاينه في الرباط، كدوزو فيها الكتابي وفيها الشفوي. فوالا الناس اللي كيبغيو الاعلام فيها 3 ans وتقدر تكمل الماستر، حيت كاين اللي كيكون واخا داير ليكونومي هو ادبي اولا كتعجبو الصحافه، فكاينه هذه المدرسه. كاينه المدرسه ديال السياحه اللي كاينه في طنجه، حتى هي فيها 3 ans وتقدر تكمل فيها الماستر ديالك. حتى هي فيها الكونكور، فيها ليكري وفيها لورال. هادشي بطبيعه الحال خصكم تدخلوا تقراو ليه في لي ديتاي، مي اللي انا كنحاول نعطيكم المدارس اللي تقدروا تدفعوا له. لو سي تي حتى هي واحد المعهد اللي كيعطيك كتقراو فيه 2 ans وكتشدوا فيه ان دوك وتقدروا تكملوا فيه لا ليسانس بروفيسيونيل اي لو ماستر بروفيسيونيل. كاين في شي مدن مثلا في كازا، في مكناس، اكادير، المهم مراكش ما كايناش فيه، كاين في بزاف ديال المدن. كاين في صويره فوالا. دونك كيما قلت لكم هو تا هو كيقبلي بالنقطه بحال بي تي اس، بحال لي تيا، بحال اوسي لو ان سي جي. دابا كتدفعوا لا برونش اللي بغيتو والمدينه اللي بغيتو، كتبقاو كتعمروا، وديك الساعه على حسب النقطه ديالكم راه كيعطوكم ليكول اللي مناسبه. تري بيان.
لينا هي ديال الاركيتكتور واللي نورمالمون ديال ليسونس بي سي وهذا، ولكن حيتاش هي كتبدا فيها الفورماسيون من الاول محلوله حتى لصحاب ليكونومي. دونك الا بيدفعوا ليها باسكو كاينين الناس اللي داير ليكونومي ولكن كتعجبهم داكشي ديال الديسان اكسيتيرا. حتى هي هذا العام حيدات الكونكور اكري اورال اللي كان داك العام كاع اللي نجح في ليكري ما كيجيبش لوغال، سكي في سي اون بون شونس. الناس اللي بغاوها يقدروا يدفعوا ليها. فوالا صافي جو بونس هادو هما المدارس اللي كاينين، ولكن بلاو ليا فلوسكم ان شاء الله غادي نجي باش ندير لكم فيديو حيت مادام انا كنقرا في اليونيفرسيتي نحاول نعطيكم عليها بوكو دانفورماسيون اللي انا ما لقيتش اللي عطاوهم ليا العام اللي فات. دونك نحاول نعطيهم لكم نتوما باش يكون داكشي عندكم بسيط. والله ينجحكم يا ربي، يسمعكم خبر الخير، طلعوا ليا فلوسكم. ابيانتو ان شاء الله.